الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله سبحان من شرح صدور الصائمين بنور المعرفة والإيمان، وأكرم عباد المؤمنين بصيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واشكروه على إكمال عدة الصيام وعلى نعمة التي لا تحصى. ألا وإن يومكم هذا يوم شريف جعله الله يوما سعيدا لأهل طاعته، واشكروه وكبروا على ما هداكم من نعمة الإسلام، واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد، يوم فرح وسرور، ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين. عباد الله، إن نبيكم صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب، فرضها طهرة للصائم من اللغو والرفس وطعمة للمساكين، وهي فرض على الكبير والصغير والذكر والأنثى والحر والعبد من المسلمين بشروطها. أعاد الله علينا جميعا وعلى جميع أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وصاحبها الصلاة والسلام من بركات هذا العيد، واحشرنا جميعا في زمرة أهل الفضل والمزيد. وأن الله تعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله الله الله